مرحبا، كيفكن؟ اليوم رح نلعب Super Hero Tycoon. وهلا انا عم بلش ساوي بيتي. ما تنسوا تحطوا like و share subscribe، وما تنسوا تدقوا الجرس. يلا نبلش. ف guys هون اللي بيعطوا مصاري. ايه. بناخد مصاري، وهون ال droppers اللي بيوقعوا مصاري منهم بيجوا هون على الاخضر، واللي هول ال blocks بيجوا بيعطوا لهون المصاري. انا باخد المصاري، بروح بشتري هون، بشتري هذا ال dropper. Guys. بيعطونا dropper هيك. Guys، ما تنسوا تحطوا لكل الفيديوهات like. اللي عندي اياهن انا و share subscribe، وحتى لخالد قناة، شو اسمه يا نادية؟ قناة خالد اسمها خالد Roblox، واعملوا له قناة كمان اسمها نادية Play، it's نادية Plays. بس قبل بدي اقول لكم شيء، اذا انتم بدكم اياني بالفيديو الجاي انه كون معهم لربيع وخالد، اعملوا كتير لايكات لربيع، لقناته ولقناتي ولقناة خالد، مشان نعمل لكم فيديو فيلم. وقولي لهم شو اسمه قناتها. اسمه قناة خالد، خالد Roblox. لا، قناتي قناتي. واسم قناة ربيع Games for Kids، وانا it's نادية Plays. و guys، ما تنسوا انتو، ايه، ما تنسوا نحنا Guys، قولوا خالد يحكي بسرعة، عم بيحكي بطيء، قولوا له please. الله يا خالد احكي. ما بعرف شو عم بقول. وما تنسوا تحطوا لهم لنادية وربيع الفيديو عن الهاكر، بيكون الربيع. ايه، اذا ما عرفتونا، انا مثلت بفيديو، هيدا الفيديو اللي نزلناه على قناة ربيع الهاكر، اللي كان فيه هاكر هو ربيع، وانا انه هو بيعمل لي hack. ايه guys، guys ليكو هلا انا كيف بيتي صار. بعد خالد لا ما اشترى شي، حرام. قولوا له خالد، ساعدوه لخالد، ساعدوه لخالد يشتري اشياء كتير، ساعدوه please guys، ساعدوه، okay، ساعدوه ساعدوه please. Guys، روحوا شوفوا قناتي، انا حنزل عليها giveaway لثلاث رابحين. Guys، اذا فتوا adopt me وانا بفوت معكم، انا ب adopt me الصبح قلت انه اللي بده يلعب hide and seek معي بيربح، بعطيه الكلبي، الكلبي Neon Fly Ride، هو اللي بيربح بعطيه، بيعطيني ال good pet معه وبعطيه. Okay guys، فوتوا بكره على adopt me وبنلعب انا وياكم hide and seek. اذا بدكم تفوتوا معنا، ربيع تاعو ال username ربيع راب، وانا هنهوب، وخالد خلود سبايدر مان. عملوا لي friends حتى. اعملوا لنا follow friends. ايه guys، ونحن بنعملكم yes. قال ب adopt me بكره بصراحة اكتبوا لي تحت بالكومنتات انه يلا، انه يلا ربيع فوت على adopt me لنلعب انا وياك، نلعب hide and seek. Okay، اكتبوا لي هيك بكره. وانا كمان بتقولوا لي دق لربيع نلعب كلنا انا وياكم وربيع. Okay guys، راح يقولوا له خالد، قالوا لي ايه. خلاص انتو guys ما حطيتوني ال good pet تاعي، ال good pet تاعكم بعطيكم اياه ل free اذا بكره ربحتوا. Okay ف guys قولوا لي انتو عندكم كل يوم بيضلوا عندكم كهرباء ولا لا؟ اكتبوا لي تحت بالكومنتات. نحن ما كل يوم تنقطع الكهرباء، ما بيجيبوها، بيجيبوا بس الاشتراك. عن جد الاشتراك وال UPS ما حلو. صح خالد؟ صح نادية؟ guys انا والله عم بحلف اذا بكره لعبتوا معي وحدا ربح منكم بعطيكم الكلبي fly ride neon. اي ساعة؟ قلن اي ساعة؟ ايه الساعة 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 4. okay guys، الساعة 4 فوتوا على Adopt Me. okay، عشان الساعة 3، الساعة 3 فوتوا على Adopt Me. وانا بلاقيكم، اكتبوا لي ربيع ربيع انا هون، وانا بقول ايه، انا بقول لكم يلا نلعب ال hide and seek، ولا حدا بيربح منكم بعطيكم ال neon fly ride. okay يا قلن. بدكم تذكروا منيح. تذكروا منيح، تذكروا ما تنسوا guys. ف guys انا ونادية وخالد عم ناكل corn flakes وحليب. اذا انتوا عم تاكلوا كمان اكتبوا لي تحت بالكومنتات. okay guys انا هون طلع ال weapon. يلا انا حنزل فيديو ال giveaway. okay guys انا هلا عم بلش نزل فيديو ال giveaway، فروحوا على قناتي لانه عم بعمل giveaway ب Adopt Me كثير حلو. عم بعطي، بتعرفوا شو؟ عم بعطي ال first place يعني المركز الاول golden penguin، والله free. okay guys، وخالد انت شو بدك تعطيهم؟ guys خالد بدك أعطيهم، يعطيكم chocolate dog ride ب free بكره، بس على الساعة قديش قلن؟ الساعة 5. الساعة 5 guys. بكرة لعبوا ب Adopt Me الساعة 5، هو بيفيق وبيلعب معكم. okay guys. guys guys بدكم تنتبهوا للساعة عشان تلعبوا معه. ايه ف guys تحذروا قديش الساعة بتجي عنا الكهرباء على 9. فهلا رح يصير 40 50 بعدين بتجي الكهرباء guys. قولوا ان شاء الله انه رح تجي الكهرباء عنا، قولوا ان شاء الله. okay قالوا لك guys الله انه لازم guys بهاللعبة انتوا لعبتوها بيكون عنا طابق طابق فوق فوق فوق. قولوا لي صح guys يقدر يكون عنا. اوه هلا قد ايه؟ سهل لنجيبه، هذا سهل. guys انا بدي اجيب اللي بي بنلعب بكره. قصدي انا بفيق بسرعة. okay guys انتوا خلصتوا هيدا التاكل لانه فوق طابق كتير غالي، المصاري كتير كتير غالي عن جد. بس هيك كان الفيديو، يلا bye.